السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا دايما بيان إن شاء الله. دايما نقول التزموا بالحجر الصحي يعني everywhere، يعني الجزائر، في الدول العربية، في أوروبا، في كل شيء. يعني ظروف راهنة رانا صعيبة رانا نعيشوها. هذا ابتلاء إن شاء الله، ربي كما يقول لك يزول علينا إن شاء الله، والأمور ترجع إلى مجراها إن شاء الله. بالنسبة للموضوع اليوم، أنا توجو نحوس يعني آه، نبروفيتيو لوكازيون مادامنا يعني الناس راهي في البيت تاعها، وكاين اللي راهم جاي لامريكا، كاين اللي راهم هكا يعني ماذا راهم جدد هنا في امريكا، كاين يعني ماذا بيهم ياخذوا اكثر معلومات ونبروفيتو لوكازيون. يعني كاين انما دي فوا الوقت ما يكونش مناسب، ولكن يليق تعرفوا هذه المعلومات. شوفوا، كاين بالنسبه للموضوع تاع اليوم، كاين حبيت ندير على الفيزا كارد والكريديت كارد، الفرق بيناتهم. يعني الفرق بيناتهم، الفرق بين الفيزا كارد تروح مثلا انت كي تجي نهار الاول الولايات المتحده الامريكيه، باينه بلي غادي تحل كونت في البنكه. هذه هي حل كونت في البنكه باش يعطيوك هذيك الفيزا كارد باش تيوتيليزيها انا ننصح الناس ننصحهم كاع كي يجيو هنايا ويفتحوا كونت في لا بنك، يحطوا دراهمهم كل شيء، يعني الكاش اللي يكون عندهم يحطوه في لا بنك. يعني لانه لماذا؟ انا غادي نقول لكم الاسباب لماذا. لانه في حاله مثلا ضياع الكارطه، طاحت لك الكارطه، يعني تروح للابليكاسيون اللي تكون دايرها في التليفون، تكون تيرن اوف، تردها تكون تكون اون، تردها تيرن اوف، يعني تردها الاوف، يعني ولا واحد ممكن يستعملها. يعني شوف، يعني ممكن يعني عاودك للثقه. كاين واحد ناس تكون مع روميت، راك فاهمين، ترفد الكاش معاك، يعني امر ماشي ممكن الكاش ديرها في السياره دي ولا تصلها كاش حاجه، يعني دائما للسيكوريتي. ولكن يعني الحاجه المهمه، يعني الكارطه في حاله اذا طاحت لك ولا ضاعت لك ولا هذا، تمشي للابليكاسيون، سي فاسيل، تدخل تكون هي اون، تردها اوف، يعني ويجي اللي يجي ما يقدرش يستعمل. لانه كاين واحد اوكي، كاين واحد باغ اكزومبل لي ستور ولا يدومونديو هذاك الرقم السري، وكاين اللي نورمال يدير كي لاكارت وسي بون. يعني كاين لانه كاين اختراقات وهاد المشاكل وكل شيء، يعني احنا ما نرميوش رواحنا لواحد الصداعات، يعني نديروا حاجه سامبل. يعني الناس، الحاجه الاولى ننصحكم ديروا دراهمكم كاع في البنك، يعني ما هكا ويتيليزيو زعما لا حبيت يعني يوتيليزي كاع هكا، خلي واحد 20 دولار حاجه تبغي باسكو كاين باغ اكزومبل تروح كوافير ولا يدوموندي الكاش، راك فاهمني، هذه ولا تقدر تخرج لا ماشين اي تي ام وتروح عند كوافير ولا تكوافي، باسكو ما يدوموندي ولا. لو كاين مام لي كوافير اللي تلقاهم دايرين، يعني باغ اكزومبل انا عطيت مثال، يعني انا كيفاش باش تعرفوا دي فوا يوتيليزو. هذه نقطة مهمة جد مهمة، ديروها في راسكم. كي تكون عندكم الكارطة هذيك فيزا كار هذيك اوكي، هذيك فاش تما تقدر دوموندي كريديت كارد. كريديت كارد خصك تعرف، يعني تعرف، لأنه الموضوع على شوية مشربك، يعني مخلط شوية على الانترست هذا. يعني ما هي، شوف، الفكرة الأساسية في الكريديت كارد لابد تخلص في الوقت المناسب، يعني ما تخليكش تروطارديش، لانه لو طارديش غادي ديروا لك بيناليتي، ممكن تدخل في صداعات، ممكن فاهم. يعني هذه هي، يعني كيفاش يديروا، كاين كونيكسيون هذه كريديت كارد، دومونديها في الويب سايت، في الويب سايت تاع البنكه تاعك، تجيك للدار نورمال عادي وكل شيء. فيها واحد القيمه محدده، علاش يبنيو هذيك القيمه؟ يبنيو على الصاله اللي تدخلها في العام وكل شيء. في الاول يعطيوك باغ اكزومبل، يعطيك واحد القيمه تاع 500، ومن بعد يبقاو يطلعوا لك اذا شافوك ملتزم، انسان ملتزم، يعني كل شهر تخلص هذا راس انسان سيريو، يعني يطلعوا لك بلا ما يقول لك يطلعوا لك، يبقاو يوصلوا لك 1500 وهي طالعه. يعني بصح تيتيليزيها، بصح كي يجي لافين تاع الشهر تخلصها. من تخلص من الكونت تاع البنك اللي راك حال فيها، يعني فاهم؟ ماشي تخلص يعني كريدي، هذه كريدي باغ اكزومبل، هذه باش نسهل لكم الامور. كريديت كارد جاتك باغ اكزومبل، شريت بها هذاك الشهر، شريت بالك كارت تاع البيس ولا كارت حاجه، كارت تاع البيس، نقولوا كارت تاع البيس، شريتها نقولوا ب 90 دولار شهريه تاع الشهر، 90 دولار ولا شريتها تاع 90 دولار تاع الشهر. هذيك 90 دولار
كي تجي لافان تاع الشهر غادي يبعثوا لك ايميل، يبعثوا لك رساله للدار، يبعثوا لك كل شيء، يقول لك فوالا ها شحال تخلص. من تخلصها ما تخلصها من هذاك من الكونت تاع الكريديت كارد، نو تخلصها من الكونت تاع الكونت تاع البنكه اللي راك حل منها، يعني يبقى يجبدوا من تما ديريكت، انت دير اي كونفيرم يسحبوا من تما، وتبقى كل شهر كيما هاك، كل شهر كيما هاك. هذه فاش مهمه كريديت كارد، فاش مهمه، هذه هي النقطه الاساسيه. كريديت كارد راهي مهمه، طلع لك الكريديت سكور. الكريديت سكور واش تحتاجه؟ هذا الكريديت سكور عقلوا عليه. كريديت سكور فاش مهم؟ الكريديت سكور نهار اللي تجي تكري ابارتمون باغ اكزومبل، هذه كي تتصل بمول البيلدينغ ولا هكا، يقول لك الكريديت سكور تاعك شحال، باسكو بالارقام كريديت سكور شحال. يعني كاين باد، كاين جود، كاين اكسلنت. وعلاش هادو علاش هاد المعايير يحكموا باد وجود واكسل؟ ماذا يعني تعاملك مع لي بيل اللي راك تخلصهم في لي زيتازوني؟ يعني توجور انت سيريو تخلص لي بيل تاعك وكل شيء، عاد يبقى يطلع لك هذاك الكريديت سكور تاعك، باسكو انت انسان سيريو يوصل الى الاكسلنت. الو هذا الكريديت سكور كي راك كيما نقول لك راك كريديت كارد راك تخلص لي بيل تاعك كاع راك تخلصهم نورمال عادي، يعني كل شيء امور انسان ملتزم، حتى حاجه يعني طوب، يعني تسهل. يعني تمشي تكري باغ اكزومبل، تمشي باغ اكزومبل تبغي تشري هاوس، تبغي تشري سياره، تبغي تشري هكا، هذاك الامر جد مهم. يعني هذا هو الكريديت سكور فاش مهم. هذه النقطة جد مهمة. يعني الولايات المتحدة الأمريكية مبنية على هذه النقاط، وخاصة كما نقولوا الرانت وهاد الصوالح غادي يدوموا نديو لك أغلبية هادو، غادي يدوموا نديو لك هذه النقطة، يعني مهم. شوفوا رانا درنا فرق بين كارد فيزا، ودرنا فرق بين كما نقول فيزا كارد وكريديت كارد. هذه هي يعني درنا فرق بيناتهم كيفاش هكا، يعني هذيك تطلبها. كاين بزاف كيفاش مين تطلبها، كاين بزاف مؤسسات شركه قادر ماشي بالضروره نطلبها من لابونك تاعك. بار اكزومبل هذه راه بعثت لي انايا كابيتال، هذه راه كابيتال، هذه راه معروفه هنا في لي زيتازوني، راه معروفه. كاين ديسكوفر، انا كاين اللي يدير ديسكوفر، انا ندير ديسكوفر عاود. هذه كابيتال، هذه المهم هذه كابيتال دير معاهم شوف راهم كاتبين ناس انا باش نعطيكم يعني الصوره. هنايا Hi Wasini. Hi Wasini. Congratulations, you are pre-qualified for this special capital one. يعني راك مكاليفي يعني لهاد باش تدي يعني هاد الكارت، يعني لانه شفناك انسان وكذا، راهم مطلعين على الامور تاعك. هذه هي يعني كان قادر ندوموندي هاد الروك ندير رياسي توصلني للدار ونبقى نجيري نستخدمها وكل شيء ونخلص. ولكن الاكتفاء بكارطه من الاحسن باش ما بقاش الواحد الانسان يخلط هاك وهاك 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 وهاك. يعني الانسان انا عندي كارطه وحده راني داير ديسكفر سي بون، كملت القصه. يعني ما بقاش يعني خلص توجور ملتزم معاهم. هذه هي يعني الالتزام، وتكون سيريوس في هاد الصوالح، ما تبقاش تدخل في روحك في متاهات، لانه كريديت سكور الا دخلت روحك في متاهات وتبقى ما تخلصش ولي بيل وكل شيء، يعني غادي تاثر عليك بزاف. يعني سواء المستقبل تبغي دير ميزون هنايا، والميزون رانا عارفين انا المشكل الكبيره، يعني حنا جزائريين رانا عارفين باللي الانترست ولا هكا هو المشكل يعني الكبير، يعني اللي اثر كان اللي هكا باش تدخل روحها في المتاهات. ولكن بالنسبه لهاد لي كارت دخل كيما نقول لك خلص في لو موا تاعك نيشان، يعني في لاضات كي تشوفها جاتك الفاتوره خلصها، ما تحوش نتايا، تفهم، باش ما تدخلش في المتاهات. والكريديت سكور يطلع يبغاك تخلص لي بيل يطلع، هذاك الامر ايجابي بالنسبه باغ اكزومبل. كيما قلت لك تبغي تكري ابارتمون، يسالك مول البيلدينغ يقول لك كيفاش، كي تعيط له يقول لك شحال كريديت سكور تاعك، هما بالنقاط 600 700 800 500 400. فهمت كي تقول له يقول لك انا نطلب 600 الفوق، 600 نقطة الفوق، يعني 600 نقطة الفوق راه انت تكون عندك 680 670 راه عندك جود يعني. يعني قادر يعني تكري نورمال عادي، يعني تمشي عندها صاي سي بون. يعني الشروط الاولى هذه، يعني شوف العلاقه بين كل شيء راه هنا في امريكا راه علاقه في علاقه، ماشي كيما بلداننا ولا هذا. يعني الرانت كان قاعد تكون عندك يعني سواء ما مخلصش واحد في حاجه ولا ما مخلص هذا نورمال قادر تمشي تكري ونورمال على حسب المعارف تاعك. يعني هنا كل شيء مرتبط
بنفس صحي. you have to be serious يعني هذا يعني من ناحية علمية. يعني هادو نقطتين مهمتين. انا عطيت شرح بسيط. يعني بالنسبه باش تعرف الكريديت سكور تاعك، كاين واحد الموقع سموها كارما. هذا الكارما هو اللي تكري فيه كونت. تكري فيه كونت. هذا الكونت دير فيه كل شيء. هادي يبقاو يعطيوك الرقم تاعك، شحال النقاط تاعك اللي راهم باش تعرف شحال راك في 600، راك في 700، راك في 800. يعني كل مره تخلص راك تشوف يعني تشوفها خطره في الشهر، تشوف روحك شحال راك واصل باش تعرف روحك راك الكريديت سكور تاعك شحال راه واصل. هذه هي يعني حاجه يعني سامبل. يعني الواحد ما يعقدهاش على روحه، ما يبقاش يدوموندي هذوك لي كارت بزاف ولي بيليجيوها بزاف هكا لي كارت هكا. يكتفي بوحده، يدوموندي هذيك الوحده، يخلص لي بيل تاعه كلشي كاع الامور متعلقه بالرانت وهذا وهذا، الالكتريسيتي الا كان هو دايرها بسميته، كلشي المهم حاجه بسميتك. لو الانترنت هادو يعني بسميتك خلصهم، كون منضبط وصاي. يعني في لي بيل امور عاديه. قلت لكم الكاش توجور نصيحة. الكاش كي تجيب من البلاد تكون جديد، ديرها في لابونك، ما تخليش هذا. لانه يعني قلت لكم كارطة راهي تحميك بزاف. كارطة يعني قلت لك تدخل الابليكيشن تضيع لك، في حال ضياعها تدخل الابليكيشن ديريكت تكون في الاون، ردها في الاوف. هذه هي ان شاء الله. يعني هذه هي كما نقول لك لايف خفيف. يعني ماشي لايف، فيديو خفيف يعني فيديو خفيف، وضحت لكم الفارق بيناتكم. عندكم اسئله تفضلوا وطرحوا لنا يعني، وعاونونا باش يزيد عدد المشاهدات على الفيديو. كما يقول لك الفيوز تاع هذا. ورد كما الريفيوز عاودك سي تري امبورطون. يعني لانه ماشي بالضروره انا اللي نقول واحد الامور الناس عندها استفسارات. يعني انا نجيب الامور سي فري، هادو امور يعني معاشين التجربه، وريت لكم امور يعني اللي راني عايشه معناها، انا نقسمها معكم. توجور نقولها. شو نقول لكم، عاونونا باش نزيدوا نطلعوا هذه مش نقول لك ملاحظات، عدد الملاحظات، عدد الانتقادات، عدد، لانه هذه هي يعني ماشي بالضروره نكونوا متفقين في كل الافكار وكل شيء. وهذه هي. ان شاء الله تكونوا بخير وصحه وعافيه دائما نقولها لكم. تحياتي والسلام عليكم.